كان عبارة عن كريب مالحين بحشوة رائعة. ولكن قبل ما ندوزو نشوفو الطريقة بغيت نشكر البنات اللي كيساعدوني في القناة ديالي لو موند دو مريم وقناة التاج للحلويات والذوق الرفيع. كنتمنى انكم تزوروهم واكيد ما غاديش ندموا. ودروك ندوزو نشوفو المقادير والطريقة. البنات المقادير ديال الكريب غنبداو عندي هنا اطرو ديال الحليب، تقريبا عندي 4 ديال الكيسان ديال الدقيق، 50 غرام ديال الزبده وجوج ديال البيضات ومليحه. بنات الكريب تقدروا ديروا الطريقه ديالكم، انا عطيتكم غير الطريقه ديالي، لكن اي واحد بغى يدير الطريقه ديالو يقدر يديرها. بالنسبه للحشوه عندي بصيله، صدر ديال الدجاج يكون مقطع صغير، كنفضل انه يكون فعلا مقطع صغير، هو كيف كتشوفوا في الصوره ما يكونش كبير. هذا كيعطي واحد كيخلي الوصفه كتكون احسن واحسن. سكنجبير، عرق ديال السكنجبير. الا ما كانش عندكم البنات ما تستعملوش السكنجبير غبره، انا كنفضل انكم يا ما تستعملوا هذا العرق يا ما بلاش. وفي العطريه كنديروا غير شويه الملحه والابزار والفرomاج طرونش. البنات غادي ناخذوا الطراب، غادي نخوي فيه الحليب ونزيدوا عليه الدقيق. انا هذه هي الطريقه اللي كنستعمل. كيف قلت البنات الا كانت عندكم طريقه اخرى كتصوبوا بها الكريب فممكن زعما ممكن تاخذوها ديروها. غير حاجه وحده اللي بغيت نقول، الكريب هادو بالنسبه لهاد الوصفه هذه خصهم يكونوا خفاف، يعني رقاق جدا بحال الورقه، يعني ما يكونوش غلاط، ماشي بحال الكريب اللي تنعمروهم اللي تيكونوا حلوين كنعمروهم غير بشكلاط ولا بالكراميل ولا بالكونفيتور ولا لا. هادو فعلا خصهم يكونوا رقاق لان الحشوه غادي تكون، فما خصهمش يكونوا غلاط باش يجيو معجنين. وصافي كتشوفوا بعد ما كيتخلط عندنا الدقيق مع الحليب، في التالي كنزيدوا البيض وحده بوحده صافي كنخلطوهم. البنات الا بغيتو يكون عندنا جوج ديال الوصفات، يعني حلو كريب حلو او كريب مالح، فقط في الاخير ملي كنساليو كنفرقوهم في جوج ديال الزليف. وحده نزيدو فيها سكر الفاني وشويه ديال السكر، يعني تقريبا على حسب شحال حيدتو الكميه الاخرى صافي. وإلا بغينا كاع نزيدو ليها القشور ديال الحامض او قشور ديال الليمون، فهكا كيولي عندنا جوج ديال الوصفات، وحده مالحه وحده حلوه. صافي انا درت هنا الملحه وغادي نخلط باش يطرب عندنا هذيك الخليط ديال صافي. من بعد في الاخير كندوبو ديك الزبده، كنفضل انكم تذوبوا الزبده هي اول وحده باش تبرد، ما نخليوهاش هي الاخرى عاد ندوبوها ونضيفوها باش ما طيبش لينا هذاك البيض اللي درناه في الخليط. صافي كنخلطوها هي الاخيره، فقط كنخلطوه هكا واحد تخليطه خفيفه ومن بعد كنطفيو عليه وما يحتاجش يبقى يرتاح، يعني ممكن كيف نطفيو ليه نبداو نطيبوه لانه ما فيه لا خميره لا والو. لكن الا بغيتو ولا عندكم بغيتو تصوبوا مازال حشوه او شي حاجه فممكن تخليوه يرتاح. انا فقط هنا غادي نصفيه باش نتاكد بلي ما فيه حتى شي كتل ديال الدقيق بقات ليا. من الاحسن كنفضل انكم تصفوها البنات كيف كتشوفوا. وكيف قلت لكم هاد الكريب خصهم يكونوا فعلا خفاف، هانتوما غادي تشوفوا القوام ديالو كيفاش خفيف، فوالا، يعني ما كيكونش ثقيل بزاف. صافي درك غادي ندوزو نطيبوه ان شاء الله. البنات دابا غادي نصوبوا الحشوه. كناخذ شي مقله كندير فيها شويه ديال الزيت العاديه، بغيتو ديروا زيت البلديه ديروها، لكن كنفضل انا الزيت العاديه باش ما تعطينيش شي مذاق يكون مجهد ديال زيت العود. صافي كنشحروا فيه بصيله وغنتسناو على البصله البنات حتى وكان تهبط مزيان، عاد كنضيفوا ليها داك الزيت ديال الدجاج. كنشحروا البصله ومن بعد كنضيفوا لها الزيت ديال الدجاج.
صافي كيف كتشوفوا دروك انا طحت هذيك البصله بدات كتدبل. دوك غادي نزيد ليها الصدر ديال الدجاج. انا كنفضل البنات انكم ديروا الصدر ديال الدجاج عوض الصدر ديال البيض، لانه الصدر ديال الدجاج كيكون طري وما تيكونش ما كينشفش، ماشي بحال الصدر ديال الدجاج اون فوا كيبدا يطيب فكيبدا ينشف وكيولي قاصح. صافي من بعد غادي نتسناو حتى كتبدا تطلق هذاك الصدر ديال الدجاج كيطلق هذاك الماء ديالو، وكنزيدوا ليها المليحه وشويه ديال البزار. ما كنكثروش، هذا هو العطريه اللي كندير. وكيف قلت لكم كندير عرق ديال السكنجبير اللي انا كنفضل. كيف قلت لكم الا ما كانش عندكم العرق ديال السكنجبير ما ديروش السكنجبير غبره، لانه غادي يدير لكم المذاق في واحد يعني غادي يعطيكم مذاق اخر. انا الا ما عندكمش ما كانش متوفر عندكم فديروا غير خلوها غير هكا. صافي من بعد انا غادي نحك هذاك السكنجبير طري على هاد الصدر ديال الدجاج. تقريبا ما نكثروش لانه هو مجهد والمذاق ديالو قاصح. فقط هكا معلقه راس معلقه صغيره ديال السكنجبير طري، ما نكثروش لانه هو مجهد، وإلا كثرناه كيولي حار وكيولي مجهد بزاف فما غاديش يعجبنا. هو كيبنن لكن الا كان مجهد فكيولي المذاق مختلف. صافي غادي نبدا نخلطو هكا حتى كيطيب عندنا كلشي. من بعد انا في واحد المقله اخرى اولا في كاسرونه غادي نصوب لا بيشاميل اللي غادي نزيدها على هاد الصدر ديال الدجاج. غادي ناخذ الزبده. البنات تقريبا كلشي الناس كيعرفوا يصوبوا لا بيشاميل، فاللي ما كيعرفش مازال ما كيعرفش يصوبها يعني نصوبها معكم. غادي ندوبوا الزبده ونتسناوها عليها حتى كتذوب تماما. عاد من بعد كنديروا شويه الملحه وشويه ديال البزار. كاين البنات اللي تيبغيو يديروا فيها البوزه، انا ما كانش عندي صراحه، انا ما تنديرهاش بزاف، لكن الا بغيتو ديروها ممكن ديروها. شويه ديال الملحه وشويه ديال البزار. صافي في التالي كنزيد الدقيق حتى كنخلطو حتى كيبدا يتكور، وكنتسناو على الدقيق حتى كيطيب البنات، يعني ما نزربوش عليه. فوالا درت عندي الزبده، فانا غادي نزيد قياس معلقه كبيره ديال الدقيق. انا تقريبا هنا درت معلقه كبيره ديال الزبده في معلقه ونص ديال الدقيق. المهم غادي نشوفوا خصو يكون عندي بحال هذا القوام، يعني حتى يتكور هذاك الدقيق. فوالا صافي. ومن بعد كنزيدوا الحليب وكنبقاو نخلطوه حتى كيبدا يعقد. وإلا بغينا نزيدوا الفرماج راه كنديروه، وحتى غادي نديروا الفرماج حتى في الصدر ديال الدجاج. صافي كيف قلت لكم غادي نضيفوا الفرماج في الصدر ديال الدجاج. اي نوع ديال الفرماج البنات، سواء عندكم هذا الطرونش او لا ممكن نديروا الفرماج العادي المثلث اللي تناكلوا عادي، حتى هو يمشي في هذه الوصفه. او المهم اي فرماج بغيتو كان متوفر عندكم فرماج حمر او اي نوع من الفرماج ممكن ديروه. فقط كنفضل انه ما يكونش الفرماج داك اللي مر، لا بالعكس يكون هذاك الفرماج اللي كيكون شويه مالح او بنين. فحتى كنقيسو حتى في الملح عاوتاني لانه الفرماج يكون مالح. صافي انا كنزيد الحليب كنستمر كنخلط باش ما يتكورش داك الدقيق باش يتحل، لانه ديجا تكور، فغنبقى نحرك فيه حتى كيتحل. وكنزيد ليه الفرماج. ومن بعد ملي كتعقد عندي هذاك لا بيشاميل كنضيفها لهذا الخليط ديال الدجاج.
فصافي كيف كتشوفوا دوك عندي لا بيشاميل عقادت. دوك غادي نضيفها لهاد الصدر ديال الدجاج. وحاجه اخرى، واخا تشوفوا هاد الكميه هذه بانت لكم كثيره ديال لا بيشاميل، تقريبا انا درت كاس ونص عامر، يعني نقولوا كاس وكاس لارو ديال الحليب. لكن تشوفوا غتبان لكم لاصوص بحال لا جاريه شويه، ولكن هي فوا غادي نطفيو ليها وغادي تبقى واحد شويه تبدا تبرد، هي غادي تجمع بوحديتها، ما غاديش تبقى هكا جاريه، يعني ما غاديش تخرج لينا من الكراب الا كنعمرهم، لا هي غادي تعقد مثلا غادي تجمع. صافي وانا غادي ناخذ مقله اخرى باش نبدا نطيب لي كريب اللي خليتهم كيرتاحوا. انا البنات غنبدا نطيب لي كريب، انا بديت ديجا كنطيب فيهم، غير بغيت نوريكم كيفاش تيكونوا خفاف. الخليط ديال الكريب كيف قلت لكم كنديروا شويه تيكون شويه خفيف يعني جاري، انتما حتى المغرف اللي هزيت بها ما غاديش نخويها كلها، وحتى ملي تيكون هكا خفيف البنات دغيا كيمشي ليا في المقله، ما كيعذبنيش، يعني ملي تنخويه واخا المقله سخونه دغيا تيجري فيها وكياخذ الشكل ديال المقله، ما كيجيش ثقيل باش نبقى نزيد مازال. وكيف قلت لكم ها هي الخليط اللي كنت صوت معكم، ها هو عقاد، ما بقاش كيف شفتوه جاري. فان شاء الله الا جربتوها ان شاء الله غادي تعجبكم هذه الوصفه ان شاء الله. صافي دوكا البنات غنبداو نعمرو فيهم في الكريب ديالنا. كنديروا هكا يعني الحشوه ما كنكثروش بزاف، فقط كنديروا هكا سطر طويل. انا كنفضل انهم يجيوني طوال، ولكن الا بغيتو نتوما ديروهم هكا شويه مربعين قصار، اولا كيف ما بغيتو، عندكم حريه ديال يعني حريه مطلقه ديروا اللي بغيتو، لكن انا كنفضل بهذه الطريقه هذه كيجيو حتى في الحطه ديالهم كيعطيو واحد المنظر زوين. صافي حاجه واحده اللي بغيت نقول لكم البنات، حاولوا انكم هكا تحاولوا توركوا، ما تعمروش لي كريب من يلاه يطيبوا، خليوهم حتى يدفاو شويه، حتى بحال كنقول تيلواو كيطلقوا شويه، كيبقاوش قاصحين باش كيتشكلوا لنا كيف بغينا. صافي بهذه الطريقه كنعمروهم ومن بعد ما عمرنا هذوك لي كريب دوك غادي ندوزوهم في البيض وفي لا شابليو. صافي وغادي الا بغينا نطيبوهم البنات راه غادي نطيبوهم، الا بغينا نحتفظوا بهم في المجمد فكنحتفظوا بهم في المجمد. غادي نوريكم انا كنديرهم في البلاستيك الغذائي، وكنحطهم في شي سوبيره هكا وكنسد عليهم وكنحطهم في المجمد. الوقت اللي بغيتوهم هكا الا جاو عندك ضياف على غفله ولا عندك شي عراضه ولا شي حاجه كتجبديهم فكيكونوا واجدين عندك، فقط كتسني عليهم شويه تيطلقوا من بعد كطيبيهم. هذا هو الشكل النهائي ديال الوصفه ديال اليوم، ان شاء الله تعجبكم البنات. ما تنساوش الى عجبتكم الوصفه تبارطاجوا مع اصدقاء ديالكم وتحطوا جيم، والى اللقاء في فيديو جديد ان شاء الله.